إياك أن تغتر السي وهبي، إياك أن يزين لك مقعدك، أنت مجرد فاسد سياسي صغير. وحيث انه ما جاء في اشرطه فيديو منشورة عبر منصة اليوتيوب تشكل في الواقع اتهامات علنية بواقعه محددة وجه المتهم المشتكي من خلال اعتبار هذا الاخير وزير فاسد، وانه بصفة، فين عمري قلت له انت وزير فاسد؟ فين؟ دعني أقول لك، أنت مجرد يعني فاسد. انا ما عمري قلت له فاسد. واش قلت له ما صرحتيش بالطونوبيله واش معناه فاسد؟ المحكمة تحكم بالادلة والعلم، خاص المقطع. وفي هذه العبارة ها وجه النسب، فين كاين النسب؟ فين عمري نسبت؟ وحاجه اخرى على وهبي مهمة جدا اخوتي المغاربة، وعقلوا على هذه المعلومة اللي كنقول لكم، نكونوا موضوعيين. وهبي نتاج بنيه فاسدة.